اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنا بدينا نهارنا. أول حاجة فطرت ولدي الصغير، الأولاد الكبار فطروا ومشاو يقراو. فطرت ولدي الصغير وهزته لل garde، قلتلو اعمل طربوشه، قالي ما فماش ماما طربوشه مازال صغرون. هابط نحكيو على دعاء الصباح، ديما نتخالفو لهنا، هو عنده الدعاء حافظو في ال garde وأنا محفظته دعاء. هنايا حل الباب وقال لي لا ماما باش نقرا الدعاء متاعي، قلتلو vas-y ميسالش. المهم نذكرو ربي، بسم الله توكلنا على ربي وجيت حضرت فطايري. وهذه شوربة شعير، أنا البنات نطيبها برشا شوربة شعير، نخليها أكثر حتى من ساعتين، هاكا حطيت فطوري وحطيت. زربت روحي بالقدا وهبطت لبيت ولدي. أنا بيت ولدي نمسحها نهار بعد نهار، خاطر بحكم عنده حساسية يلزمو aération في البيت ويلزمو الهوا، même les tapis يلزمهم يتنفضو. الحمد لله توكلنا على ربي. زربت روحي باش هبطت لها، قعدت ننظم فيها، حليت الشباك، قاعدة هكا نتفقد نلقى شي ستيلوات، نلقى شي حوايج، هكاكا. ماك تعرف ديما ولادو يقراو révisions، dernièrement كانت ال période تاع les devoirs، هاكا كل مرة نلقاها نتاع أختو نهزها لبيتها ونجي هكاكا. حليت الشباك. ديما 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 ننصحكم ب l'aération البنات، راهي أعز حاجة صيف ولا شتاء، ماذا بيكم ديما الدار متفرهدة متنفسة. هنا هزيت السجادة فيه سناسة خايبة ما يهزهاش السجادة جملة، ربي يهديه. نظمتلو ركن الصلاة متاعو، إن شاء الله ربي يهديه ويثبتو يا ربي في صلاتو ويثبت جميع وليداتنا يا ربي. ولدي الصغرون ديما يقول لي ماما اعملي ركن الصلاة، ريت كي تعملوا حاجة يحل عليها صغير عينيه يقعد ديما في ال thème ذاك، يقعد متعلق بحاجة شافها حل عليها عينيه، ذكر ربي، الصلاة. ربي يهدينا يا ربي ويثبتنا في صلاتنا. قعدت غاديكا نثبت نعرفش شنيا مخلي هو اكسسوار ولا منعرفش سلاسل حاسيل، ايا قلت خليهم تو يريقل امورو وحدو. البخور يلزم والبيت محلولة، مش كيفي انا بيتي نسكرها ونبخرها، non. ولدي الكبير يلزمني نبخرها له وهي محلولة، تقلقو عنده شوية قلق في النفس، يلزمو ديما هكاكا. نخرج les tapis فرهدهم شوية ننفضهم، مع انها اليوم باردة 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 البنات. الحمد لله نستناو فيه هو البرد هذا، اما ياسر باردة بالرسمي، بالسيف نقضي راهو بالسيف. Obligé خاطر عملت لها وقت، يعني نهار بعد نهار، نهار بيتي، نهار بيتو، ونهار بيت اختو. هو normalement معاه خوه، اما انا خرجتو، خوه مازال صغير ياسر يعري روحو في الليل وماهوش منظم، مازال صغرون 5 ans. باش نعمل؟ هزيت غاديكا ال rideau قلت نعمل لها مسحة مسحة يا البنات نفرهدها. هكاكا نحبها ديما المسحة، نحبها مسحة صيف ولا شتاء، نحبها مسحة باهية، مش كنسة وبرا. ما تعجبنيش الكنسة البنات، مهما نكنس لازم باش كي نعدي خيشة باش نتفرهد، نحس روحي عملت حاجة. هنا لقيت les vestes متاعو عادي يحطهم في الشباك في الباب، ماك تعرفوا الأولاد. هيا قلت يا نرجعهم له، ما عادش يحب يلبسهم، قال لي ماما ما عادش نحبهم وشريلي وشريلي. ربي يهدي وكهو. علقت les vestes وعطشت غادي. عطشت، أنا نشرب برشا ماء البنات، نحب الماء بصفة كبيرة. قعدت نشرب وأنا قاعدة نخمم en même temps راه وقتها نخمم شنيا باش نطيب، هاكا الشربة اش باش نزيدها. هاكا الشوربه اش باش نزيدها كل واحد اش يدبر عليا، واحد يقولي بريك، واحد يقولي طاجين ملسوقه، و أنا قاعده نخمم. هيا قلت يلزمني يا زينه تعمل حاجه commun للناس الكل. و مني قمت و حاطه في مخي نحب نطل على باباتي، نحب نمشي نطل على بابا اليوم بالحق متوحشتو و في البرد وحدو، أي بابا وحدو. حاسيلو لهنا كملتها، هاك ريتوها كيفاش نظمتها. طلعت نجري عملت بيتزا voilà هذيك décision finale. أيا قلت بيتزا عربي، بيتزا تونسية البنات، ماهيش طليانية راهي البيتزا عندي أنا تونسية. أي ذيك البيتزا الخشينة اللي مشخشخة بالجبونات الكل، من الموتزاريلا عربي لل gruyère، نعبيها بالجبونات وكالصوص الغالية العزيزة. تو تراو هالبيتزا متاعي ريتو كل شي فيها spécial تونسي بالشفاء لينا وليكم. باهي البنات هنا j'ai décidé باش نخرج باش نطلع على بابا معاش بكري، طقس خايب برشا. فضلا وليس امرا تفكروني ب abonner، commentaire، like et merci، bonne nuit.